السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا فاكتوريزاسيون اللي هي التعميز. دونك غادي نبداو بلا ديفينيسيون جينيرال ديال لا فاكتوريزاسيون. سي ترانسفورمي اون سوم اون برودوي. دونك عكس الديفلوبمون. دونك الديفلوبمون كنا كنحولوا ان برودوي اون اون سوم. لا فاكتوريزاسيون العكس. دونك غادي نشوفوا في هاد الفيديو غنشوفوا الطريقه الاولى ديال لا فاكتوريزاسيون اللي كتعتمد على هاد لا بروبريتي اللي كنا ديجا شفناها في الديفلوبمون اللي هي ك فاكتور دو ا بلس بي ايغال ك ا بلس ك بي. لاحظوا هنا من هنا لهنا اشنو درت. دونك حولت واحد لو برودوي. علاش هذا سمينا برودوي؟ باسكو عندنا هنايا ملتيبليكاسيون وحولناه اون اون سوم اللي هو ك ا بلس ك بي. دونك هنايا درنا ديفلوبمون. في هاد لو سونس هذا ملي كنجي من اون سوم كنحولو لان برودوي كنكون درت فاكتوريزاسيون باش نفهمو الفرق بيناتهم. دونك ملي كيكون عندي ان برودوي كتكون عندي اون ملتيبليكاسيون، يعني العمليه الاخر اللي كدير هي لا ملتيبليكاسيون. لاحظوا هنا ك فوا ا بلس بي. دونك غادي نحسبوا ا بلس بي هي الاولى يعني اونتر بارونتيز، وغتكون اخر عمليه هي لا ملتيبليكاسيون. داكشي علاش هذا سي ان برودوي. الوغ لاحظوا هنا بالنسبه للفاكتوريزاسيون اشنو درنا. عندنا هنا ك ا بلس ك بي. اذا لاحظتوا كاين عندي واحد لو تيرم كومون اللي هو ك وهنا ك. دونك شنو درنا؟ دونك خرجنا ك اون فاكتور ودرنا هنا لو ريست اللي بقات ليا ا بلس بي. دونك غادي نحاولوا نعطيو ان اكزامبل باش نفهموا. دونك ناخذ ليكسبرسيون ا ايغال 5x plus 4x au carré. Donc l'expression se forme d'une somme. علاش؟ لان عندي هنا هادي بوحدها الا خدينا 5x بوحدها سي ان برودوي، ولكن هنا 4x كاري سي ان برودوي، ولكن هنا كاين لا سوم بيناتهم. دونك لاحظوا اخر اوبيراسيون غدير هي لا سوم. دونك هاد الاكسبرسيون سي اون سوم ودابا حنا بغينا نديرو لها لا فاكتوريزاسيون. لاحظوا شنو كندير. دونك الطريقه الاولى هي اون شيرش لو تيرم كومون هاد ك اللي شفنا هنايا. دونك شنو هو لو تيرم كومون هنايا؟ الا لاحظتوا كاين عندي اكس هنا وهنا عندي اكس او كاري، لكن هذه نقدر نكتبها 5x بلس 4x فوا x هي اكس او كاري. دونك لو تيرم كومون هو اكس. دونك لاحظ انا جو في انطوري هاد لو تيرم كومون هو اكس ايغال. دونك غادي نخرج هاد اكس اللي مشترك بيناتهم بجوج اون فاكتور، وغادي نبدا بلو بروميير تيرم وغادي نكتب لو ريست. هنا شنو بقى ليا؟ بقات ليا 5. دونك غادي نكتب 5. عندي هنا بلس غادي نكتب بلس. شنو بقى لي هنا؟ بقات لي 4x غادي نكتب 4x. كلشي اللي بقى لو تيرم كومون اللي ما كنكتبش ديجا خرجته هنا اون فاكتور. هنا راه كاينه اون ملتيبليكاسيون اللي ما كنكتبوهاش اي جو فيرم. اذا لاحظوا هنا كان عندي اون سوم حولته لان برودوي. دونك هنا درت اون فاكتوريزاسيون. غادي نشوفوا ان اوتر اكزامبل. b égale x moins 4 facteur de 3x moins 2 moins x moins 4 facteur de x plus 6. دونك هنا غادي نحاولوا نقلبوا دائما على لو تيرم كومون. دونك الا لاحظتوا لو تيرم كومون هو x moins 4. ها هو جو في لونطوري. x moins 4 كاينه هنا و x moins 4 كاينه هنا. دونك غادي نخرج هاد لو تيرم كومون اللي هو x moins 4. غنحل القوس وغادي نكتب هنا لو ريست. شنو بقات ليا؟ 3x moins 2. هنا عندي موان
غادي نكتب لو غاست هنا اكس موان 4 هي خرجتها. شنو بقى لي؟ بقات لي اكس بلس 6 ولكن اتونسيون كاين موا، خصني دائما ندير هذا القوس باسكو كاينه لو موا ايغال ايغال. دونك غادي جو ريدوي هاد ليكريتور 3x موان 2. لاحظوا موان ملي كتكون عندي موان كتدخل على القوس كيتبدل لو سين. دونك انا غتولي عندي موان اكس موان 6. حيت الا عقلتو دائما كنقولوا غادي نفكروها موان فوا بلس كتعطينا دائما موان، و موان فوا موان كتعطينا بلس. دائما دو سين ديفيرون كيعطوني السين موان، و الميم سين كيعطيني بلس. كو سوا هنا تكون موان فوا موان ولا بلس فوا بلس كتعطينا الميم سين. égal donc x moins 4 facteur de 3x moins x هي 2x. 3x ناقص x هي 2x. هنا ناقص moins 2 moins 6 moins 2 moins 6 هي moins 8. دونك عندنا الميم سين. دونك كنجمعو وكنحتفظوا بلو سين نيجاتيف. دونك هنا انا درت الفاكتوريزاسيون وهنا ممكن مازال نكمل. لاحظوا الا شفتوا هاد الفاكتور هذا نقدر نعاود نفاكتوريزي مازال. لاحظوا هنا x moins 4 فاكتور 2 هنا 2x موان هاد 8 نقدر نكتبها 4 fois 2. alors x moins 4 فاكتور هنا نقدر نخرج عاوتاني 2 فاكتور 2 x moins 4. دونك غادي نكتبها 2 فاكتور دو x moins 4 فاكتور دو x moins 4. x moins 4 فاكتور دو x moins 4 هي x moins 4 au carré. لاحظوا هاد الكتابه هذه كلها عملتها عطاتني 2 فاكتور دو x moins 4 لو تو au carré. دونك هنا دزنا من واحد لا ديفيرونس ديناه ان برودوي حيت عندنا هنا 2 فوا x moins 4 لو تو au carré. غادي نشوفوا ان اوتر اكزامبل. C égale x moins 2 facteur de moins x plus 3 plus 2x moins 4 facteur de 3x moins 7. ردوا البال راه بارفوا ما تيكونش هذاك لو تيرم كومون تيكونش باين. خصني نحاول نخرجو، خصني نحاول نبين هذاك لو فاكتور كومون اللي كاين. لاحظوا هنايا الا شفت بور لا بروميير فوا ما تيبانش لي ان فاكتور كومون. ولكن الا رديتو البال كاين عندي اكس هنا موان 2 هنا 2x موان 4. هادي 2x موان 4 كاين ان فاكتور كومون هنا كاين اللي هو 2. دونك غادي نحاول نخدم هادي باش يبان لي لو تيرم كومون. دونك غادي نكتب x moins 2 فاكتور دو موان x plus 3 بلس هنا عندي لو فاكتور كومون هو 2 باسكو هادي غنكتبها 2x moins 2 fois 2 فاكتور دو 3x moins 7. دونك الا شفتو هنا كاين عندي 2 كوم فاكتور كومون. دونك هاد 2 غادي نخرجها x moins 2. دونك دائما كنكتب كلشي plus 2 facteur de x moins 2. دونك ها هو بان عندي لو تيرم كومون اللي هو x moins 2 x moins 2. انا غنسطر عليه باش ملي نخرجو اون كومون ما نتلفش في داكشي اللي بقى ليا. دونك شنو بقى ليا هنا؟ بقات ليا موان x plus 3 هنا بقات ليا plus 2 اتونسيون هنا 2 راه فاكتور دو 3x moins 7
égale x moins 2, facteur de moins x plus 3, plus 6x moins 14, égale x moins 2, facteur de. Donc, on a moins x plus 6x هي 5x. moins x plus هنا غادي نشوف غير هنا بحال moins 1x. moins x هي moins 1x plus 6 plus 6x. donc moins 1 plus 6 هي 5. 5x هنا 3 moins 14 هي moins 11. دونك ملي كيكون عندي لا ديفيرونس كناخذ الكبير كنقصو من الصغير وكندير لو سين ديال هذا الكبير هذا. لاحظوا هنا 14 عندها لو سين نيجاتيف وهنا بلس 3. دونك 14 moins 3 ça fait 11 avec un 6 moins. donc voilà انايا كملت. donc c هي x moins 2 facteur de 5x moins 11. دونك حنا شفنا في هذا الفيديو شفنا الطريقه الاولى اللي هي chercher un terme commun. لاحظنا بان لو terme commun بارفوا تيكون باين بارفوا خصني نرد البال ان ندير شي حساب اما نقدر ندير ديفلوبمون نقدر ندير فاكتوريزاسيون اخرى باش يبان ليا لو terme commun. في لا فيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا لا فاكتوريزاسيون en utilisant les identités remarquables. نتمنى يكون الفيديو عجبكم استفدتوا منه مزيان. نتمنى تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.